بلادي وإن جارت علي عزيزة، وأهل وإن ضنوا علي كرام. بعد الصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، هنبدأ كلامنا. بكام بيت كده شعر أنا ألفتهم بقول فيهم: حكالي أبويا عن جدودي، حكالي أبويا عن جدودي، وإزاي في يوم هزموا الأعادي، وقال لي يا ابني الأرض أرض مصر، الأرض عرض، اوعاك في يوم تخزل بلادي، دي بلادنا عالية على القلب غالية، عروسة جميلة في ليلة عيد. حكالي عن أحمس ومينا اللي زرعوا حب في ودينا، وقال لي بص يا ابني دي أرض سينا شبعانة من دم الشهيد. وقال لي يا ابني الوطن علامة، يا محمد الوطن علامة، دفاعك عنه يا ابني دليل كرامة، وانت معدي كبر وسمي، ده في كل شبر نزف وريد. ايوه يا حبيبي انا المصري، انا الابي، انا العنيد، روحي ودمي الوطني اهادي، كله فدا ترابك يا بلادي، انا على العهد ماضي وباقي، وحقدم لك ولدي شهيد. لو ركزت في هذه الكلمات هتعرف يعني ايه مصر، هتعرف يعني ايه جنود مصريين، هتعرف يعني ايه مواطنين مصريين، هتعرف يعني ايه خير اجناد الارض. اللي انا حكيته ده جزء بسيط لا يتجزأ من هذا الوطن العريق الذي بنى الحضارات، بل الذي أتى ثم أتت من بعده الحضارات. مصر الأول وبعدها التاريخ. على اسم مصر التاريخ يقدر يقول ما شاء. أنا مصر عندي أحب وأجمل الأشياء، بحبها وهي ملكة الأرض، بحبها بعنف وبرقة وعلى استحياء. على اسم مصر التاريخ يقدر يقول ما شاء. عاشت راياتك يا جيش بلادي عالية ترفرف فوق النجوم، بفخر يا جيشنا كسرت الأعادي، وفي البسالة يا ملاك فنون. من كل بيت في بيوت ميلادك يا مصر خرج مجند طالب شهادة، ابنك أبوكي ولا أخوكي حالف يا مصر لعرضك يصون. شال سلاحه يا جيش الكنانة، لا همه مدفع ولا خاف من دانة، روى بدمه أرضك يا وطني، لا لحظة خان ولا عمره يخون. عزيزي يا من تسبون مصر وتشتمون مصر وتشمتون في مصر، ملكوش دعوة انتوا بعلاقة الشعب برؤسائه وبحكامه، انتوا ملكوش دعوة بينا احنا هنا كمصريين احنا بنعمل ايه مع بعض. مصر دي بلد كبيرة جدا وعظيمة جدا، وانت فسل لم ترقى الى هذا المستوى من هذه البلد. ليه عمالين تغلطوا في مصر وتشتموا في مصر وتتجاوزوا في مصر وتتعدوا على مصر؟ مصر دي ام الدنيا، هي التاريخ. مصر هي الحيطة السد اللي لو مالت انت ضعت. مصر هي الحيطة السد اللي لو مالت انت ضعت. يا ما غزاها يعني التاريخ، افتح كتب التاريخ وشوف مصر ايه، شوف مصر ايه. مصر دي اللي تغنوا بيها شعراء العالم، ونلها تغنوا بيه اساطير الطرب، ويعني ازمة وهتعدي، ازمة وهتعدي. انا جاي ابلغكم وبلغ العجائز في روما، والفلاحين في جبال أوروبا النائية، والمغتربين حول نيران المدفأة في ليالي الشتاء الباردة، والناس اللي نازلة من نزلة المجمع، والناس اللي جاية من عند الحج أمين بتلالي. أنا جاي أبلغكم إن مصر باقية مهما مر عليها التاريخ، مهما مر عليها أزمان، مهما عدوا عليها أناس وأمم وقبائل ودنيا، مصر باقية وستظل باقية مصر طول العمر، بفضل جنودها وبفضل أبنائها وبفضل حكامها وبفضل كل شيء جميل فيها. مصر اللي ليها 7000 سنة حضارة، اللي صنعت الحضارات وصنعت كل شيء جميل، باقية وستظل باقية. دي مذكورة في القرآن يا حبيبي. مهما عملت،
مهما اقتنعت ومهما سويت، مصر مذكورة في القرآن، مصر هتفضل باقية وستظل باقية. بلادي وإن جارت علي عزيزة، وأهلي وإن ضنوا علي كرام.